rap-iraq.com. يلي شالي بلوكة بيدك تضرب بيها رؤوس الناس. امس امريكي يمك انت بيدك ما ضربت خفت انت بوقتها لانه ما راح يخليك، ولا كنت مستفيد بوقتها من عنده. انت جاي اليوم انت تقولي تبتلي بحجة الدين، ولا كاد يسمح هذا ولا من تكون انت قبل محتل بلادك قصف قبة الكرار، وانت صافي ما دفعت حتى على حرته. منو قال لك انت دين؟ يقول لك تقتل شبان وتموت كل واحد ماشي مطول هو قذرته. خلي روحك بمكانه شاب عايش حياته، تجي لحظة انت عليه تخلص روحه وامنياته. مفاهيم كلها تخلف، عشت عصر جاهلية، صارت كل حياة الناس مأساة، عيشة وهمية. لو من صدق انك زلمة وتدعي الاخلاص كان بيدك هذا الوطن كله انت حررته. اللي يسوى والما يسوى خليته يضحك علينا، من او حتى في النراب سوينا يعني ابتلينا. وانت قاعد ويا اهلك مسدودة عليك الباب، تجي لك ورقة تهديد احذر من روحك بدينا. تعبونا شلون بتشو دم العيون، كل يوم قلنا نصبر لكن خابت الظنون. تعبونا شلون بتشو دم العيون، كل يوم قلنا نصبر لكن خابت الظنون. من كم سنة وحنا عايشين في هالحالة، نريد نعيش بأمان خلته إلنا استحالة. شاب يا عيني عمره 15 سنة تقتلوه، مطول شعره شوي خلاص سمته قيم، وقاعدين على كراسي بدون أي تعلم. شكلك تتمنى بحياتك تمسك الورقة والقلم، كنا في السجون نتمنى يجينا الموت. تتقتل هسه علني والدفن بدون تابوت، قتلتونا عذبتونا دمرتونا خلتونا نمشي وحدنا كالحقير. حسافة حكام صاروا بلا ضمير، قتل طفل هم عندهم مثل شربة العصير. طبعا الله يرحم شهداء العراق، والله يجعل مسواهم الجنة ان شاء الله. اني اغني راب غصبا عنك وعن ابوك وعن ابوك. تعبونا شلون بتشو دم العيون، كل يوم قلنا نصبر لكن خابت الظنون. تعبونا شلون بتشو دم العيون، كل يوم قلنا نصبر لكن خابت الظنون.